اهلا بكم قناتي، قناة يوميات وحدة سمينة. اليوم جبتلكم فيديو جديد. الفيديو اليوم مال المشتريات. اليوم طلعنا واشترينا، سوقنا مسواق الطوارئ، لانه احنا صار لنا فترة ما نطلع من البيت، ف اشترينا شغلات. ادري هي كميات كبيرة، بس شو نسوي؟ احنا بعد ما راح نطلع، فهذا اللي اشتريناه. هسه حراويكم شنو اشترينا. ترى شنو رايكم؟ هذا المسواق مالتنا. طبعا ردت جلي نوعية ثانية غير الليمون، بس ما لقيت، بس هذا الليمون. 3 اكياس مال سلات. اشتريت خمرة. ليش؟ لان احنا راح نقعد بالبيت، حبيت اسوي وصفة خبز مال طاوة ماما كانت تسوي لنا يوم كنا صغار. ما راح اجرب هاي الوصفة. واشتريت بودينج وكريم شانتي. كريم شانتي انا ما مستعملته ولا مرة، فاريد تقترحوا لي فد وصفات مال كريم شانتي. والبودينج راح اسوي بودينج. لقيت زين، هم زين اشتريت من اثنين. طبعا بس هذول الباكيتين اللي لقيتهم، بس هاي النوعية. واشتريت سكر powder، اشتريت هذا شنو هذا؟ baking powder اتصور. هاي فانيلا، كان المفروض اشتري بعد فانيلا. وهذا كوفي ميت، ما عندهم حليب طوز، لقيت كوفي ميت. اشتريت هذا لحم، ايوه لحم ناعم مقطع، وهذا كفتة، وهذا لحم مفروم. واشترينا هاي ال medium، هاي مال ايدين، حتى من نطلع، لانه اذا اريد نطلع لازم نلبس جفوف. حليب على مود الكريم شانتيه. اشتريت هذا الكرفس، واشتريت شبنت، واكيد حليب، شو اسمه، بيض لازم نشتري اثنين، زيت لان احنا نستعمل زيت هواية، وهذا للدلع طبعا. شنو هذا؟ zero، يعني ما بي شكر. ليفة. اشتريت هذا الدفتر لان اني استهلك هواي دفاتر، لان نلعب هواي احنا. واثنين دزينات مال بسكت، اريد اسوي هاي الكيكة اللي ما تحتاج فرن. جبن اشتريت، وهذا اريد اقول لكم عليه، بيه فوائد كلش هواي. هذا طبعا خل طبيعي وبي ام الخل اذا تشوفون. هذا خاشوقة من عنده على glass مي الصبح، امساك، مشاكل بالمعدة، كلها تروح. انا اختي جربته وكلش مدمنة عليه، يعني كل يومية الصبح خاشوقة على glass مي وتشربه الصبح. فاشترينا اثنين لان هي هواي تستهلك من عنده هذا. وهذا مال مناديل مبللة، تعاجز مرات، مال غسل الصحون راح نخلص. وهذني الباكيتات اللي انا منشولة لساتني، صحيح شوية طبت بس منشولة، فاستعمل هذول الباكيتات. هنا بتركيا ما عندهم هاي الكلينكس مالتنا، هاي الباكيت الكبير اللي يطلعون من عندها من النص، ما عندهم. عندهم بس هاي النوعية، دقيقة، عندهم بس هاي النوعية، وهاي فد مزعجة. أنا استعملها بالمطبخ بس ما تفيد، فهاي أحسن لي. هاي ناعمة ومرتبة، وحتى أخذت هاي ام الألوان، هاي سادة وهاي بيها ألوان حلوة. اشتريت طحين، أعتقد نحتاج بعد طحين، بس قلت خلي أجرب هاي النوعية. اشتريت آيس كريم حتى من المل نسوي وصفات مع آيس كريم. وهذا شنو بالله؟ ها، هذا يعني شغلات مع نسوان. فهذا مسواقنا، هسه دا يأذن. فهذا المسواق شنو رايكم بيه؟ ان شاء الله هذا المسواق يطول شهر عندنا ان شاء الله. ان شاء الله احنا already عندنا مونة، بس يعني احنا ما ناكل هواي. احنا already عندنا مونة، بس اليوم لاحظت انه عدس ماكو، صار نحتاج بعد نشتري عدس. وبعد شنو بالله؟ دا يأذن. وهذا نتونس بيه، هذا يخبل، هذا من واحد يمل يسوي شامية. واليوم ايش قد دورت على سبورة، اريد سبورة، اريد سبورة، حتى ما ادري، حتى نتونس بالسبورة. فهذا المسواق مالتنا اليوم. اشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي. كانت وياكم نور، bye bye.